حتى الموت ما عم بتوفق فيه. شفت اني منحوسة بيي. دق بابها وفات، هي خايفة منه وهو بده يعرف عنك كل شي. قد ايه عمرك؟ مو هيدا. بإيده صورة. مين الست اللي بالصورة؟ طرحت أسئلة غريبة. شو قلت؟ ومعقول صورة تقلب لهم كل حياتهم؟ شو عم تقول؟ عندك تحليل تاني؟ انت مين؟ موضوع كتير مهم. يوميا خلال شهر رمضان الكريم على MTV.